ليش؟ ليش؟ كم مرة قلت لك لا تتحرك؟ كم مرة قلت لك لا تتحرك؟ تريد تموت؟ تريد تموت؟ انت تريد تموت؟ أنا كنت قبل من أمشي أقمص حتى ما أدوس على النمل، بس هسه أني شايلة سلاح وروح بشر كانت حتطلع على إيدي. إنسان عنده أهل، عنده عائلة. أني منو؟ هسه تأكدت الإنسان ما ينولد زين.